صحيح. اليوم اريدك تنطيني اسماء المحافظات، اريد من بغداد تعطيني ثلاث اسماء شعراء شباب. شباب لو لا شباب. شباب الان علي المحمداوي، رفعت الصافي، صباح العتابي. حلو. القائمة تطول، يعني انت قلت لي ثلاثة. حلو. لا ثلاثة، خلينا بثلاثة. خلينا بثلاثة بدون. يعني راح تخليني اعتذر من علي نجم وغيره. هذا خوش درب.